سلام سلام عسلامة. مرحبا بكم مع لي سافور دو لا تركي افيك نزيهة. اليوم راح نقدم لكم بغرير سي اون فو، بغرير تركي. فوالا يجي فريمون خفيف وسهل التحضير وبنين. فوالا سي كوم دي بانكيك سي اون فو. دونك واش نسحقو كاس ونص تاع الماء دافي، باسكو كاس ونص يعني الكيسان هادوما تاع 200 مليلتر، سيتادير نسحقو انفيرون 300. فوالا 300 مليلتر تاع الماء دافي. نسحقو كاس ونص تاني 300 مليلتر تاع الحليب. نسحقو مغرفه تاع العشاء تاع الخميره تاع بولونجي، دونك لوفور بولونجير اون كويير ا سوب. نسحقو اوسي نص مغرفه تاع العشاء تاع الملح، اون دومي كويير ا سوب دو سيل، حبه ولاد الدجاج، ان اوف. نسحقو اوسي ان ساشي دو فاني، مغرفه تاع العشاء تاع العسل ولا اون كويير ا سوب دو ميل، مغرفه تاع القهوه تاع لا لوفور شيميك. فوالا مغرفه تاع القهوه تاع لا لوفور شيميك، اون كويير ا كافي لوفور شيميك. لا فارين عندنا 300 غرام دو فارين، تسمى كاس ونص. هاد الكيسان تاع 200 مليلتر كاس ونص فارينه. وعندنا 125 غرام تاع سميد. دونك تحبوا ديروا سميد مويان سميد فان، انا هذا سميد فان. فوالا enfin je l'ai trouvé à Istanbul. donc هذا 125 غرام دو سميد فان، 125 غرام تاع سميد و 300 غرام فارينه. نبداو على بركه الله، بسم الله. الوغ هنا عندنا كاس ونص تاع الحليب، ان فيغ دمي دو لي تياد، معناتها 300 مليلتر دو لي، 300 مليلتر تاع الحليب، 300 مليلتر تاع الماء، كاس ونص تاني تاع الماء دافي. نديرو مغرفه تاع العشاء تاع الخميره، نديرو حبه ولاد الدجاج، نديرو شكاره تاع لافاني، نديرو اوسي مغرفه تاع العشاء تاع الملح تاع العسل باردون، اون كويير ا سوب دو ميل. Donc voilà, on mélange le tout. من بعد نديرو السميد، لا سمول فين ولا موين، ونزيدو لا فارين. فوالا كاس ونص تاع الفارينه، ونزيدو الملح. دركا لازم نديرو نزيد تاني لا لوفور، مغرفه تاع القهوه تاع لا لوفور شيميك. دركا لازم بلو برا ولا لو ميكسور بلونجون، لازم نخلطو، سي سا لو سكري تاعو، 5 à 6 minutes، enfin 5 minutes، 5 دقائق بلو برا بلونجون. دونك فوالا هذا هو يعني الحاجه اللي لازمه نخليوه نخلطوه بوندون 5 minutes، ومن بعد نخليوه يخمر حتى كي فا دوبلي الفوليوم، انفيرون اون دومي اور، نص ساعه، 20 minutes، حتى وين نشوفوا لا بات تاعنا خمرت. فوالا دونك فوالا شوفوا كيفاش يجي تري ليكيد.
انا درتو بلو بغا pendant 5 minutes. Donc un liquide يعني il est liquide, voilà, un mélange liquide. Donc voilà, انا هكذا نخليه يخمر حتى وين يبقى doubler le volume environ une demi-heure, 3/4 d'heure حتى يخمر حتى يطلع لي بيان. ومن بعد نبدا نطيبو ان شاء الله. دونك فوالا هنا خليتها environ une demi-heure، نص ساعه راهي خمرت. حطيت المقله تسخن فوق النار، تحبوا ديروهم صغار تحبوا ديروهم كبار، سي افو دو فوار. دونك فوالا تسخن المقله، نسحقوا شويه تاع الزبده ولا مارغرين، سي كون فو فولي. دي بيتيت نوازيت دو بور، نديرو غير شويه برك. فوالا بسم الله. ناخدو غرات ونزيدو لو دوزيام، ونخليوهم يطيبوا على نار ماشي قويه وماشي دليله بزاف، نار موين. كي نشوفوه سي بون طرف كامل يعني العجينه بدات تطيب طرف كامل، سي بون. ميم الا قعد لنا هنا غير شويه ماشي طيب سي با غراف، نقلبوها وطيب من الجهه اللي ملهيه لا دوزيام فاس. سيستم ابوبري كيما البغرير تاعنا، مي برك هذا يعاود يطيب لوطخ كوتي. لازم يحمر لنا تري بيان باش تجينا اون بيل دوغور، يجينا محمر تري بيان، طايب من الجهه هذه وطايب من الجهه اليمنى. دونك فوالا نزيد له شويه تاع الزبده، سي بوكو بلوس بور لو غو. مي لازم يجينا محمر، c'est-à-dire طايب تري تري بيان لي دو كوتي. وما نتقلقوش، النار ماشي قويه باش يطيب لنا تري بيان. رانا نحينا وحده، دوك نزيدو لا دوزيام. بسم الله. حنا دركا حندير له 3 لوش، enfin 2 لوش دمي باش يجيني عالي. انا نحبو عالي. c'est-à-dire ما نحبوش هكذا رقيق، جو لو بريفير عالي بلوس كو سا. يحبو هكذا بلا يبقى يديروا 2 لوش برك في هاد المقيله.
فوالا هو قد ما يجي شويه خشيشن قد ما يجي مليح. فوالا دونك فو فوايي كي ندير 3 كي درت 3 لوش جاني كيما حبيتو، سيتادير في هاد المقله هادي ماشي كبيره بزاف وماشي صغيره. شوفوا كيش منفخ، سي هكذا يجي، ما يجيش اكسترا بلا. نزيدو نحمرو شويه، كي نقلبو معليش نقوي شويه النار باسكو طابعه فو دو الجهه الاولانيه، enfin feu يعني il était pas très doux il était pas très fort، يعني الفرن ما كانش دليل بزاف وما كانش قوي. شوفوا يعني كيش راهو خشين، voyez il faut pas يجي اكسترا بلا. شوفوا هذه باغ اكزومبل، شوفوا شوفوا voilà c'est bon. شويه تاع الزبده با بوكو، une petite noisette. فوالا بسم الله 3 لوش. هاد المقيله هادي ندير 3 زوج 3 ونخليه يطيب شويه ابتي فو، يعني با تري تري دو هكذا الكاس. فوالا فوالا انا خليته يطيب بغردو. بسم الله نزيد نخليه يطيب من الجهه هذه. شويه تاع الزبده ونقوي شويه الفرن كي نقلبو. فوالا شوفوا كيش راه voyez دونك فوالا هاوليك البغرير التركي هذا هو اللي يطيب على 2 جوايه. شوفوا نديروا له شويه عسل، شوف ça change carrément على البغرير ديالنا. ويقسموا هكذا بيديهم. دونك فوالا
il est bon, خفيف بنين. Et puis voilà. Bismillah. والله العظيم غير روعة. Vraiment, il est très bon. Très bon, léger. ما يقهمناش باسكو ما فيهش صدير الملح اللي فيه ما يجيناش حلو بزاف على جال الملح اللي فيه. فوالا دونك يجينا سي اون فو سالي سكري. فوالا واللي ما يحبش لو غو سالي سكري ينقص شويه في الملح، يدير اون بيتيت كويير ا كافي ولا، باسكو انا راني درت نص مغرفه تاع العشاء، سي لا روسيت. دونك فوالا دونك يجينا ان غو سالي سكري. هذا هو. انا نتمنى ان شاء الله تكون عجبتكم الوصفه. نتمنى ديروه، نتمنى تجربوه وتاكلوه بالصحه والهنا. وديما نقول لكم ما تنساونيش بدعاوي الخير، ونقول لكم ان شاء الله في الملتقى. مع السلامه. السلام عليكم، في امان الله.